السلام عليكم. هذا واحد الاخ كيدير الرخام وكي présenter السلعة ديالو والخدمة ديالو في التيك توك، على اساس اللي بغى يخدم الرخام كيتصل به، داير النمرة ديالو. المهم ريقل داكشي ديالو. قال لك جاه واحد الاتصال: السلام السلام، عافاك بغيت لي يخدم لي واحد جوج د الفيلات في فاس، انت فين كاين؟ خونا الرخيمي قال له انا كاين في كازا، ولكن انا مستعد انني ننتقل لفاس على اساس نشوف الخدمة ونخدم ليك. اتفق معاه على اساس يجيه من كازا لفاس. المهم وقيلا تقادوا على نهار الحد باش يمشي عنده ويوريه الفيلات وباش يبداو الخدمة. خونا داك اللي فاس قال له الا عندك الطوموبيل اجي بيها. قال له ان شاء الله عندي، ان شاء الله غادي نجي بيها. السيد داك الرخيمي قال مع راسو دابا غنمشي انا بوحدي والطوموبيل كتحتاج مصاريف، من الاحسن غنمشي غير في ال train، غيطيح القضية اقتصادية. داكشي اللي دار، مشى في ال train. فاش وصل لفاس اتصل بداك خونا اللي شاد له الخدمة: الو فينك فينك؟ تلاقاو، قال له انا في القهوة الفلانية. مشى عنده القهوة الفلانية، جلسوا، لقاه كيفطر، قال له جلس فطر، مرحبا فطر. خونا الرخيمي قال له دابا عيطنا على مول الفيلات باش نتقادو معاه نشوفو الخدمة كي دايرة. قال له بلاتي شوية تنفطرو هي هذيك. قال له مرحبا. داز واحد نص ساعة، دار الرخيمي قال له ودي راني جاي انا نخدم، جاي نشوف الخدمة باش نبدا ان شاء الله. قال له ودي غير بلاتي شوية وغادي يكون خير ان شاء الله. خونا داك السيد الفاسي عيط ولا دار بحال اللي كيعيط لشي واحد على اساس راه هو مول الفيلا. قال له الحاج راه الصنايعه هو هنايا وراه كيتسنى باش اننا نجيو نوروه الفيلات وفين راك وكيدير. قال لك على اساس انت كيهضر مع مول الفيلات وداك الشيء متقون هي هذيك. قال لك بقاو كيهضروا تماك واحد شوية، عاود قال له بلاتي، عاود واحد شوية اتصلوا بهاد خونا هذا ديال الحاج هي هذيك. المهم داز شي ساعة المكانة، خونا داك الفاسي قال للرخايمي، قال له عطيني التليفون ديالك نتصلوا بالحاج مرة اخرى باش يجي راه تعطل علينا. عطاه التليفون مسكين على نيتو، بقى كيهضر: السلام السلام، فين راك؟ راه السيد راه مزروب وراه تعطلتي عليه. ودير بحال اللي كيهضر، وقف وخرج خرج قدام القهوة، بقى كيهضر معاه على اساس كيهضر مع الحاج مول الفيلات هي هذيك. خرج فم القهوة بقى كيهضر. خونا الرخيمي مسكين كيجالس كيتسنى يرجع السيد، 5 دقائق، 10 دقائق، نص ساعة، السيد ما رجعش. خرج لفم القهوة كيلقى الريح تماك، طلع معاه القلب وفهم ال plan وقال بلي السيد راه زاد ليه بالتليفون. السيد رجع للقهوة وقبط قالك التليفون ديال شي سرباي تماك وقال له عافاك نهضر مع السيد راه هرب ليا بالتليفون. عيط للتليفون ديالو وجابو داك خونا، قال له السلام السلام، واش هاد الخدمة واش هاد الرجله وانت ماشي راجل وكيفاش هرب لي بالتليفون وجايبني من كازا حتى لهنايا على اساس باش تدير التليفون. قال له انا ما كنتش ناوي انني نديك التليفون، ولكن حنا كانت العين ديالنا في الطوموبيل، ولكن ملي ما جبتيش الطوموبيل قلنا ما نخرجوش بيدينا خاويين. وهذه واحد القصة الصراحة اللي بنادم خصو يرد البال، فاش تكون باغي تنقل لشي بلاصة دي معاك بنادم، خصك ما تكونش بوحدك، لانه هاد الزمان ما كاينش الثقة. وكنتمناو الخير للجميع. تهلا.